السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مس مريم مع ذاكر مع مس مريم. النهاردة هنحل أسئلة امتحانات الإدارات على الدرس الأول، درس أدوات تحديد المواقع، دراسات الصف الرابع الابتدائي، صفحة 18. يلا نبدأ. السؤال الأول: لاحظ الخريطة المقابلة واكتب مدلول الأرقام التالية. 1. يشير رقم 1 على الخريطة. فين رقم 1؟ ده العاصمة. طيب رقم واحد ده دوت ايه؟ مفتاح الخريطة. كاتبين مفتاح الخريطة. 2. يشير رقم 2 على الخريطة إلى ده رقم 2. طيب رقم 2 على الخريطة دوت ايه؟ شبكة الخطوط ودوائر العرض. هنقوم كاتبين شبكة الخطوط ودوائر العرض. 3. يشير رقم 3 على الخريطة إلى فين رقم 3؟ ده رقم 3، وده طالما ده موجود يبقى واحنا مغمضين مقياس الرسم. هنقوم كاتبين مقياس الرسم. 4. يشير رقم 4 على الخريطة إلى فين رقم 4؟ دي رقم 4، دي هي ايه؟ وردة البوصلة. وردة البوصلة. تمام. السؤال التاني: اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. 1. إذا أردت حساب المسافة بين محافظتي القاهرة والجيزة في الطبيعة فإنك تحتاج إلى معرفة عنوان الخريطة، مقياس رسم الخريطة، مفتاح الخريطة، وردة البوصلة. عشان نحسب المسافة ما بين القاهرة والجيزة يبقى احنا محتاجين ايه؟ محتاجين لمقياس رسم. يبقى عندنا هنا مقياس رسم الخريطة. تمام. طالما هو قال حساب يبقى لازم تكون ايه؟ المقياس. 2. لمعرفة مدلول الألوان والرموز الموجودة على الخريطة فإننا ننظر إلى عنوان الخريطة، مقياس رسم الخريطة، مفتاح الخريطة، وردة البوصلة. مدلول الألوان والرموز فدوت طالما قال مدلول الألوان والرموز يبقى هتكون ايه؟ مفتاح الخريطة. كان عاملين عليها دايرة. مفتاح ايه؟ الخريطة. 3. إذا أردت حساب المسافة من البحر المتوسط والحدود الجنوبية لمصر نستخدم عنوان الخريطة، مقياس الرسم، مفتاح الخريطة، وردة البوصلة. عشان نحسب المسافة ما بين البحر المتوسط والحدود الجنوبية نستخدم ايه؟ مقياس الرسم. 4. تستخدم في تحديد الاتجاهات الأصلية والفرعية دوائر العرض، وردة البوصلة، مقياس الرسم، الساعة. واحنا مغمضين طالما قال الاتجاهات الأصلية والفرعية يبقى هي على طول وردة البوصلة. السؤال التالي: اكتب كلمة صواب أمام العبارة الصحيحة وكلمة خطأ أمام العبارة غير صحيحة. 1. تستخدم الأقمار الصناعية في التقاط الصور الفضائية. الأقمار الصناعية ويستخدموها في التقاط الصور الفضائية، طبعا صواب. 2. يستخدم مقياس الرسم في تحديد الاتجاهات على الخريطة، يكون طبعا خطأ. ليه؟ لأن الاتجاهات تبقى وردة البوصلة، خطأ. 3. إذا أردت رسم خريطة تفصيلية لجزء من مصر فإنك تعتمد على الصورة الجوية، طبعا صح. عشان نعمل رسم خريطة تفصيلية لجزء من مصر زي مثلا سيناء فإحنا لازم نعتمد على الصور الجوية. 4. تستخدم شبكة خطوط الطول ودوائر العرض في تحديد المواقع، طبعا صح، صواب. 5. يستخدم الطيار وقبطان السفينة الخريطة لتحديد المواقع، طبعا صح، كاتبين صواب. يبقى الطيار والقبطان بيستخدموا الخريطة عشان يحددوا المواقع بتاعتهم. السؤال الرابع: أكمل العبارات الآتية بكلمات مناسبة. 1. الجهة المقابلة لجهة الغرب. طيب احنا عندنا مثلا ايه؟ اهو، وده عندنا هنا الغرب. المقابل له ايه بقى؟ الشرق. 2. رسم توضيحي لجزء سطح
رسم توضيحي لسطح الأرض أو جزء منه اللي هو إيه؟ الخريطة. يبقى الخريطة رسم توضيحي لسطح الأرض أو جزء إيه؟ منه. السؤال الخامس، صور ما تحته خط. يساعد عنوان الخريطة على فهم الرموز والألوان؟ لا، ما هوش عنوان الخريطة، أمال إيه؟ مفتاح الخريطة. مفتاح الخريطة. تمام. الخريطة. السؤال السادس، أجب عما يأتي. 1. حدد سببا واحدا لأهمية رسم وردة البوصلة على الخريطة. ايه هي أهمية رسم وردة البوصلة؟ اللي هي بتوضح لنا الاتجاهات الأصلية والفرعية. هنقوم كاتبين توضح الاتجاهات الأصلية والفرعية. تمام. 2. اكتب تفسيرا واحدا لأهمية الخريطة للفلاح. ايه هي أهمية الخريطة للفلاح؟ اللي هي بتساعده في يحدد ملكية الأراضي الزراعية بتاعته. طيب هنقوم كاتبين تساعده في تحديد ملكية الأراضي الزراعية. تمام. 3. فسر أهمية الخريطة في حياتنا. ايه هي أهمية الخريطة في حياتنا؟ بتساعدنا عشان نتعرف على الأماكن المختلفة وتحديد مواقعها. فهنقوم كاتبين تساعد في أو على التعرف على الأماكن المختلفة وتحديد مواقعها. طيب نكتبها فين؟ مش ضروري. يبقى وتحديد ايه؟ مواقعها. السؤال السابع، وضح أوجه الاختلاف بين الصور الجوية والصورة الفضائية. طيب الصورة الجوية بتلتقط من الجو بواسطة ايه؟ الطائرات. اما الصور الفضائية بتلتقط بواسطة الأقمار الصناعية. طيب هنقوم كاتبين الصورة الجوية باستخدام الطائرات. الصور الفضائية باستخدام الأقمار الصناعية. وبكده نكون خلصنا. معكم مس مريم مع ذاكر مع مس مريم. انتظروني في حل باقي الاختبارات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.